لكن يلي صار، هاد كل شي باختصار. قهرمان بالساحة وفيها ولع نار، قهرمان بالساحة يعني انت مالك مكان. اسأل يلي قبلك شو اللي صار باللي تحدى قهرمان. الديب اللي بايدي نتف ريشك نتف، مو شغلتك البوبجي انت شغلك تنعلف للقتل وللاجرام. بالبوبجي عندي غريزة، ما بعتبرك من الخصوم بعتبرك فريسة. قهرمان بالنسبة لكم كالكابوس، بعد هالغيبة انا راجع حتى دوس، راجع حتى دوس كلاب حتى الاسياد. صدق مو شايفكن بدعسكم مثل الجراد. السلام عليكم اصدقائي، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد مثل ما عودناكم على طول يكون في فيديوهات، بس بدي منكم انكم تعذروني عن جد، ما انا كمان ما بعرف، كل شيء فايت ببعض عندي، صاير عندي وقت ضيق كتير، ففي كتير مشاكل مثل ما بتعرفوا، مشاكل هلا عندنا بمناطقنا بكوباني وقامشلو، الله يساعد اهلنا هنيك كمان ويفرج عنهم. فلهذا السبب وفي شوية مشاكل تانية وكلها مكركبة فوق بعض، يعني ظروف ما عم تساعدني انزل فيديوهات بشكل يومي وبشكل مستمر، او حتى اشتغل على مونتاج. حتى عندي فيديوهات بس ما عندي وقت الكافي لاشتغل على مونتاج ونزل. ففيديو اليوم بتمنى انه يعجبكم الفيديو، وفي مواجهات كتيرة، في عدد كيلات حلوة كمان. اذا كنت اول مرة بتابعني لا تنسى تشترك بالقناة وتفعل زر الجرس لتشوف كل فيديوهاتنا الجديدة وكل فيديوهاتنا السابقة. وكمان برجع بعتذر منكم بسبب الفيديوهات اللي ما عم نزلها بشكل مستمر. فمشاهدة ممتعة وتحياتي لكم. هاي ايش جابني لهون؟ هيك نزلوا هنيك. شباب طولوا بالكم جايكم. وين راح جبت سلاح؟ جايني من اخر الدنيا، من وين جايب سلاح؟ مين نزلك؟ هذا الزلمه يا صراحة وين رايح؟ ادخل على روز هوك. عندي عب. ورانا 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 على البيوت اللي فوق. عم بطلع. يا الله ليك البينج. اوه اعطيته واحدة. okay. لا لا وليك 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 فوقنا بالضبط. اخذ damage، اعطيته واحدة headshot وما نزل. اللي قدامنا. خد. وينه؟ العمى فوق على السطح هو. انا رايح له. بعد لي. نزل نزل. صارت 90 بشرفين. شو 90 له؟ لساتك عايش ولا لا؟ فخلص. سمعت سيارة؟ سيارة تانية هون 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 ورانا ورانا. واحد. وين هذا؟ شو طيب ليش واقف؟ طيب ليش واقفين قدامي يعني؟ ليش توقف قدامي يا بني ادم؟ مالي شايف، سكرت علي كلياته. ما بلك؟ لك بعد بعد. طيب طيب انزل. بالبيت بالبيت. شو عم بيصير عندي؟ بو لك ping ضع ping. شفتوا بعض؟ دير بالك دير بالك. طيب اخذ له، اعطيته damage. تعالوا تعال. ما بقول لك في سكوادين. تعالوا تعالوا تعالوا. جايك. طيب انكباني انكباني لحقنا. قهرمان. يلا انكباني. قهرمان قهرمان طول بالك لا تبش. خلينا نجي. لا البيت. بيان عنا هذوليك اللي تحت، تعالوا يلا. ليش هيك الشبكة؟ فيكم تعطوا خبر إذا بدكم تبشوا يعني؟ ما عم نبش، أنا واقف عم استناك. طولوا بالكم بس خلينا هيل. هيل هيل، بس بدي أشوف هذا وين راح. Enemies ahead. شو enemy؟ في واحد هون، في واحد. اقعد على اللوبي ولك. الله اكبر. فيه بكيسي بكيسي على قولة ميتشي بكيسي. بدي اشتغل على جروزة اليوم انا. والله جروزة damage ه حلو. قوي قوي. لا لا من كوباني تعال تعال. اخذت البكيسي. العمل هلا kill ين. انا اصلا ما عندي kill ات، تعال شوف kill اتي. شلون بدي اشوفه؟ طول حالك وشوف. ما احلاك، اقتل حالي. طول حالك شو بتخسر؟ هذا ال drop اللي هون شنو؟ هذا لازم شيء من ال drop؟ والله ما بعرف. ابن كوباني، شوف ابن كوباني. انا بدك شيء من ال drop يا فندي؟ عنده لسان يحكي، سمعني اني حكيت. هذول مكمبرين بالبيوت. طيب وين؟ ليك في جثث هون. هن بهذا الطرف. على برب. كانوا الدم. هلا لازم يكون بهالبيوت هنن، هالبيوت مستحيل يكون فاضي. بعرف في سيارة هون، شوف. ايه ما عدا سيارة، انا سامع خطوات ما اعرف. ليك ليك عم يضربنا. والله ماني شايفك، بعرف لو شايفك بدي ابلعك. بلعته بلعته وحدة. وين؟ على البرج، برج فوق. بلعته بلعته بلعته. اوه ليك صاحبه رايح لعنده. وي ضربوا دخانيات. ثواني جايكم. نعم شو هاللاق اللي عندي؟ بس ما يتنوك. اكوش كافو كافو كافو. هذاك كمان. لا والله. الربجي. عكوشتي عكوشتي وينك مكمبر من الصبح يا عكوشتي؟ ليش مكمبر؟ نعطيها رقصة قبل ما نطلع. يلا يلا.